Donc اخوان، تحياتي لكم. كنقول لكم حاجة مليحه، راه ما تجبون بيش الكناريو الحنام. والله القسم لا اليوم، والله القسم ما كنداوي معايا حتى شي واحد على قبلهم. لحتو معايا الدري، انا جاي دابا خليهم ليا. باق باق مشاو بالثمن الاخوان، مشاو بالثمن. كوبلا مشريها انا بالعشق وتباعت بالثمن اللي غادي تستاهل، حيت كنقول لكم شي حاجة top راه شي حاجة top، شي حاجة بالثمن راه بالثمن. اجي نشوف شنو تباع وشنو غادي. واحد كوبلا اخرى حتى هي غادية. درت الضو في السطح. الله يعطيكم الضو في قلوبكم، تحياتي لكم وتبارك الله عليكم. ناريو الجميل، شك اخويا نعسي؟ شك بغات تنعس عندنا؟ بغات تبقى سيمانه ولا اش باغي؟ ما سخيتيش؟ ما سخيتيشي؟ اسير اخويا عند مولاك، سير عند مولاك. بسلامة عليك كناريو. باش جيتي باش غادي باذن الله، باش جيتي باش غادي. صورناك الصباح، هذا هو اللي مشينا الصباح جينا العشيه. اللهم بارك اخويا، شي حاجة مليحة راه مليحة. ديتي المليح اخويا، ديتي الكناريو المليح، شي حاجة top وشي حاجة تفرقيع، شي حاجة معشقه الاخوان. واحد كوبله هي راه بيضات عندي ديال الخنيسي، انا نوريها لكم. بالصحة والراحة صديقي، كوبله مليحه، كنقولها لك قدامك ونقولها وراك ونقولها لك في اي بلاصة، حيت حاجة مليحة مليحة الاخوان. كناريو في الابيض، كوبله معشقه، اللهم بارك، بالصحة والراحه. نشوفوا شنو خدا عندنا الدري. هادو كازا وواحد الكوبله ديال الخنيسي. فين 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 خنيسي؟ غادا الرشيديه، اللهم بارك. الجميله، هذا ماشي الجميلة والوحش، دابا هذه راه هي الوحش وهذا هو الجميل. اش غادي نسميو عليه؟ نسميو عليه الوحش ولا شنو؟ هادو غادي الرشيديه الاخوان مع جوج ديال القفوزه، القفوزه ثلاثة القفوزه، واحد ثلاثة القفوزه غادي للمكناس، وهاد الكوبله غادا الرشيديه. ال top des tops، شي حاجة top. راه قناتنا قناة المليح. سيدي ما عندك ما تقول. خلي commentaire زوين بحالك، حيت حنا خويا تنجيبوها المليح، راه المليح هو اللي تنجيبو تنحطو في القناة ديالنا. ما كاينش حاجة فيها تخيل، وكنعطيك حاجة خدامه. ها انت اخويا، ها انت راه حيدت لها البيض، حطيتها ديال البلاستيك باش ما يتعرقش الاخوان، باش ما يتعرقش البيض، باش ما نديوش اثم على والو الاخوان. ها نشوف، هاي كتمشي تجري، هاي كتمشي تجري، كتمشي تجري النجوم، اللهم بارك. هادي غادا الراشديه هادي. ومرحبا بكم، اللي احتاج اي حاجة الف الف مرحبا وتحياتي لكم. نصور لكم قفوزه تحت. هو خويا هشام جا عندنا حتى للدار، خدا عندنا البياسات. ديما كتقدى عندنا كي كتجيك السلعة؟ سلعه نقية. واش كذا؟ واش ماشي زعما واقف؟ لا والله العظيم اخويا المهدي، سلعه والصحة. ولا اللي عنده يتولع واللي ما عندوش يتولع. هادشي اللي كاين. والله ثمن مناسب والله العظيم. دا لاهور صدر مفتول، بياسات الله صفراء. قلت لكم يحفظك. بياسات قلال. الله يدخلوا معكم بالصحة والسلامه. آمين أخويا. الصحة والراحه. القفوزه اللي غادي معاهم الاخوان هما هادو ثلاثة ديال الكوليس، قفوزه مليح. دائما الارساليات القفوزه الحمد لله راه تيتمشاو، القفوزه qualité مليحه. شدوا الطريق والله يسخر الجميع.